شي قولولي شو رأيكم ب look اليوم؟ كتير صايرة عم حب ارفع شعري. تاني شي قولولي وين مختفية، وين مختفية، وين مختفية؟ خلص رجعت لكم، خلص ليكني. وثالث شي، اليوم وصلتني طلبية زارا، طلبية الفساتين اللي قلت لكم عليها، فاليوم حنعمل unboxing مع بعض للطلبية. صراحة كتير متحمسة عليها، وصراحة ما فتحتها مشان افتحها معكم، يعني حابة هيك هيك معكم، يعني اعطي ردة فعل، عرفتوا؟ وكمان شغلة لليوم، يمكن يعني مو اكيد، يمكن 90% صراحة اني افتح live برا بعد شوي، يعني بس خلص ال unboxing وفرجيكم هيك، يعني خالصة ومتجهزة اليوم، فيمكن انزل برا افتح لكم live مثل ما كنت هيك افتح live يعني برا. عرفتوا بتحبوا انتوا لايفات برا انه صبح وهيك، عرفتوا لسه بيكون ف yes. فاول شي هلا اول شي ما بعرف احكي، كل ما بغيب وبختفي بنرجع بصير لازم ارجع اخذ عليكم، مش اخذ عليكم، اخذ يعني تصوير، انتوا اخذ عليكم طبعا. المهم هلا رح نعمل سوا، okay؟ رح نشوف الطلبية مع بعض. ابلش اول شي، wait استنوني استنوني دقيقة، اجيب لكم اول قطعة. okay، اول فستان عنا ثواني اشوف او شو، انا والله انا بذاتي مو شايفة. ثواني شكله حلو، دقيقة شوي استنى. حلو صراحة عجبني. وش رأيكم؟ نشوف القطعة الثانية. الأول فستان كتير عجبني، رح فرجيكم هلا تاني فستان. حاسة حالي يعني بين البينين. wait ما بعرف دقيقة، يعني هو عجبني. هلا ما تشوفوا من هون رح يبين عليكم عريض، بس هو لا مش هيك، يعني هو على اللبس بيبين، بس حاسسته اصلا كبير يمكن، ما بعرف على اللبس بيبين معي، بس كموديل يعني شو رأيكم؟ ما راح يبين معكم، ما حتعرفوا تقيموا، بيبين التقييم بس تشوفوه على الشخص. نشوف ثالث فستان. والله ما عم بحاول حتى ما اشوفه، يعني طلع هيك فورا معكم، اشوفهم فورا معكم. حبيت كثير، عجبني والله، هذا احلى شيء. وش رأيكم؟ هذا هيك بيجي هيك هيك، حبيته صراحة. هاد لونه، هو لونه على بنفسجي، ما مبين، حلو صراحة. يلا نشوف القطعة اللي بعدها، بس انتو اكتبوا لي تقييماتكم يعني وانا عم فرجيكم اياهم. وهذا الفستان اللي بعده، صراحة ما حبيت هدول كتير. ثواني ثواني نشوف دقيقة. هدول ما كتير عجبوني، ما بحب هي الهيك، بس هو حلو، ما بعرف لازم اشوف، بس كأني حاسسته ضيق، جايني شعور اني صغير، ولا يمكن لاني هون بمط، ما بعرف، بس حلو صراحة. بس مدري عجبوني اللون بيج أكتر، ما بعرف، بس شوفوا هيك ركزوا انتو، ركزتوا. يلا نشوف اللي بعده. وهلا هذا شوي بيشبه اللي قبله بس لونه فضي. Guys انا عندي عشق لقصة الفساتين هي، كتير بحب هذا ال style، كتير بحسه حلو علي صراحة. المهم قلت لكم كل شي مبين على اللبس، بس وش رايكم يعني؟ بحسه style ي هاد. وهلا حاج فساتين، ننتقل لغير شي. شوفوا هاي القصة عم تلبق لي بشكل مو طبيعي، يعني بالفترة الأخيرة إذا ملاحظين كتير معتمدة القصة. بس شوفوا هون هيك الألوان. وش رأينا؟ ننتقل هلا للي بعده. هلا انا هذا شفته وعجبني، بس ما عجبني لإلي، قام جبته لامي. ليش ما عجبني؟ لانه ما بحب تكون كتير رسميه، بس حبيته يعني كقطعه حبيت، عرفته. بس هلا صراحه كتير حلو علي. وش رأيكم؟ هلا نشوف القنادر. جبت قندرتين. بحب صراحة آخر فترة يعني البس هدول النوع من القنادر اللي بتشوفون كتير guys، بحسهم فيهم أنوثة أنوثة أنوثة. استنوا، أول وحدة هي كوني جبت فساتين بيج وهيك قلت ألبقى معهم. كان بدي هدول عليهم ريبانة، عرفتون عليهم هيك ريبانة، بس كمان cute. هاي أول وحدة، والثانية لونها كتير مختلف عن هاي. استنوا حزروا لون أما فرجيكم، أما فرجيكم، حزروا حزروا حزروا. وتاني كندرة هي هي، كتير حاستون cute. وش رايكم؟ جبت كمان شنطة، هلا رح فرجيكم اياها. وتاني كندرة هي هي، كتير حاستون cute. وش رايكم؟ جبت كمان شنطة، هلا رح فرجيكم اياها. وتاني كندرة هي هي، كتير حاستون cute. وش رايكم؟ جبت كمان شنطة، هلا رح فرجيكم اياها. وتاني كندرة هي هي، كتير حاستون cute. وش رايكم؟ جبت كمان شنطة، هلا رح فرجيكم اياها. وتاني كندرة هي هي، كتير حاستون cute. وش رايكم؟ جبت كمان شنطة، هلا رح فرجيكم اياها. وتاني كندرة هي هي، كتير حاستون cute. وش رايكم؟ جبت كمان شنطة، هلا رح فرجيكم اياها. وتاني كندرة هي هي، كتير حاستون cute. وش رايكم؟ جبت كمان شنطة، هلا رح فرجيكم اياها. وتاني كندرة كمان جبت هي الشنطاي. ليش كل هالقد كبيرة؟ شنطاي للجامعة، وصراحة بتعرفوا رجعت للجامعة guys، رجعنا للدوامات، فقررت صراحة أنا مو ما بلحق أصور وبنفس الوقت ألحق الجامعة وبنضغط، فقررت من الأول يعني أروح منه كبير عم يلزمني بحس لكل اللبس. جبت هي لونها بيج أكتر من ما هي مبينة عليكم يعني. وش رأيكم؟ صراحة أنا هيك ما باخذ معي غير ال iPad، يعني iPad ي فقط، ف ما بعرف حسها cute. عرفت انه منه انا طالعة مشوار وهيك يعني، منه ومنه انه على اساس يعني فهمتوا شلون انه على اساس شغلتين يعني اثنين بواحد، فهمتوا الفكرة؟ انه ما بعرف اشرح لكم انه يعني انا يلا hi guys انا طالعة اليوم، بس نفس طالعة على الجامعة، بس نفس مترتبة يعني ترتيب زيادة. ليش؟ مشان اصور مشان يعني استغل الوقت، لانه ما عندي وقت، دايما مضغوطة. فا ايه حلوة صراحة، عجبتني cute. وبس هاي كانت طلبيتنا لليوم. ان شاء الله حبيتوها. اكتبوا لي شو اكثر قطعة حبيتوها، شو اكثر قطعة ما حبيتوها. لسه رح شوفهم يعني شو اخذ شو ما اخذ نشوف. وكمان خلص على الاغلب، على الاغلب حافتح لكم live اليوم برا، كوني حابة حالي، حابة شكلي، حابة مروقة يعني، فعلى الاغلب افتح لكم live بعد شوي. ما بعرف بالضبط ايمت بالضبط، ما بعرف. ويا.